كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هاد la vidéo في احسن حال. ومرحبا بالناس القدام، هادوك راه الفاميله. الناس جداد مرحبا بهم والف مرحبا. لا اله الا الله محمد رسول الله. غادي ندير هاد المقدمه. شحال قلبت على بنتي ميمي، لانه جات هي خرجات من عند هادوك الناس وكتدور، حيت هي يوميا كتجي لعندي. جات تحت شرجم اللور فين كنعطي لاختها تاكل. قلت لها دوري ميمي دوري، ما غنلوحش لك نتيا. خصها تاخد حتى هي حليبه ديالها، ما هذيك غتمشي عند وليدها غتاكل اللي كتب الله عاوتاني مع وليدها. هبطت الميمي شوية ديال الروز والدجاج، الله ينفعهم كاملين. وسبحان الله، هاد الناس اللي تيعطيو كيكون 1%، 1% ما غيرجعنيش اللورا. المتتبعين العزاز، بالله عليك يا سيدتي او سيدي، لانه كيدخلوا بواحد هذا، معليش ما تبقيش تصوري لينا. واش المتتبعين غنخليكم نتوما تجاوبوا هذا السيد او سيده. انا راه هذا الشيء ما عمرو يرجعني اللور، ولكن ملي تنكون ما كنستحقش شي حويجه كنبينها لكم. اما راه عدد، ولكن ماشي في les commentaires. les commentaires الحمد لله ولله الحمد عندي ناس زوينين بحالكم اللي هما غيورين وكيهضروا بحرقه وكيجاوبوا بحرقه على هاد البكمات. هاد السيد ولا السيدة اللي غيقول لي كتشوهي صوره المغاربه، إلا مغاربة كتهضر عليهم، والمغاربة اللي كيدعيو انهم مسلمين وكيقتلوا القطوط، كيسموهم، كيعطيوهم les déchets خانزين اعزكم الله، إنا مغاربة كتهضر عليهم؟ لا انت ولا انت. متتبعين العزاز، انا هاد la vidéo ما غاديش ندير فيها تصاور ديال وليداتي اللي عزاز عليا وكل يوم كنحط les posts ديالهم لانهم وليداتي وعزاز عليا. non، غنحط screen ديال هاد السيد او سيده قال لي بركة ما تشوهي في المغاربه، صوره المغاربه. عافاك صوري لنا شي فيديو يكون زوين. واخا دابا نمشي للمول ونصور لك. انا كنتقدى من المول، واخا ما عنديش امكانيات ندير الافلام كيف كيديروا الناس الافلام، ونصور لك جالسة في قهيوه زوينة حدا البحر. ما يكون غير خاطرك حبيبه ديالي، انا ما نقدرش نصور لكم الكذوب. انا المبدا ديالي والقناة ديالي ديال هاد البكمات، قناة ديالي ديال هاد البكمات وصافيه، وما غنشكرش لكم راسي. عمرني ما كندير الافلام اولا كنصور شي حاجة اللي هي كذوب، ولا نحط هذا فيه الحليب العادي ونخوي، حيت كيديروها الناس. non، انا non. انا نهار ما كانش عندي من رمضان باش نشري الحليب ما شريتوش ليهم، ما عطيتوش ليهم. L'essentiel كندبر ليهم على الاكل. يا سيدي ويا سيداتي، انا ملي كنخرج الصباح راه كنتلقى اكثر من داكشي اللي بينت، وانا عمرني ما قلت ضربني، لحد الان باقي ما ضربنيش شي واحد. كذبتي عليا يا سيدي ولا سيداتي، انا قلت بغا يضربني، ورا الناس كلشي شافوا la vidéo. هز البوغدو بغا يضربني بالبوغدو، باقي حتى حد بقى ما زعمش يضربني، ولا حتى الا تضربت على قبل هاد المخلوقات. je suis fière والله العظيم، انا راني فرحانة براسي. شتي انا ما كناكلش la journée كامله، ولكن ملي كنعطي لوليدها، هي مسكينه كانت عند الجزار جالسة كتسنى طلب، ما عطاها والو الجزار. انا غندور الكاميرا جيت الجزار، عرفتو دابا فين غادي؟ غتبقى غادية غادية، يا ربي تبقى غادية غير مع الحاشية ديال الحيط باش تمشي عند وليداتها في هذاك المنزل. يا مسكينه كانت كتسنى غير اللي عطف عليها، ميمي طلعي من الطريق، ميمي طلعي من الطريق. الله يحفظهم كاملين. اجي اجي ميمي، اجي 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 شنطي عليك اجي. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يهدي العباد، لا عليا ولا على هاد المخلوقات البريئة. صوري لينا فيديو زوين، قولي لي يا اختي انا فيديو نصور لك. شوفوا هاد الخيب هذا، زيد زيد العفريت غتجيبهم ليا كاملين، انت غتجيبهم ليا كاملين وهما جيعانين، غتجيبهم ليا كاملين. بقات ما تنجي لعندك. انا ما فهمتش اين نوع في les vidéos غنحط، اين نوع غنحط لك اختي باش تكوني انت فرحانة، ها باش تكوني انت فرحانة. وانا اختي راه ما كنصورش ملي كنخرج في 2 الصباح، وملي كيجيني شي خبر ديال شي قطيط في شي بلاصة وما كنصورش لك ها انا كنداوي القطوط، ها انا لا، داكشي مع الله. ما عنديش الوقت باش ندير الافلام، وما عنديش الوقت اختي باش نرضيك. سمحي لي، سمحي لي او سمح لي يا سيدي، لانه ما عرفتهاش مرا ولا راجل. سمحوا لي بزاف حيت ما عنديش الوقت فين ندير الافلام، ما عنديش الوقت فين ندير الافلام. سمحوا لي بزاف، انا تنطلب منكم السماحة. علاش؟ حيت ما عنديش الوقت فين ندير الافلام، لانه الافلام خصهم وقت كثير اكثر من هذا الشيء، وانا ما عنديش الوقت. والله عندي الوقت غير هاد البكمات، ونصور الواقع اللي كيعيشوا فيه هاد البكمات. انا تنطلب السماحة. علاش؟ حيت ما قدرتش نصور لك داكشي اللي بغيتي انت، وشي روتين يومي اللي كتحبي انت ولا انت. انا ما عرفتكش واش راجل ولا مراة. ولا اله الا الله محمد رسول الله. الله يجعل ربي سبحانه وتعالى هو يتولى الامر ديال كل انسان كيعذب هاد المخلوقات البريئة. كنلقى واحد كيفرحني وكنلقى مقابل داك الواحد الله يحفظك لالا، الله يحفظك لالا، الله يحفظك. كنلقى بزاف الناس سبحان الله عندهم اعداء. وانا هاد الكلام حبيبتي اللي قلتي عمره ما غيرجعني للور، au contraire، بالعكس كيزيد بيا القدام. واليوم والله العظيم انا كنقرا في هذاك ال commentaire وجاوبتها، جاوبتك ولا جاوبتها او جاوبتو، درت قليبات وقلت سمح لي الا كنت كنشوه الصورة ديال المغاربة ديالك، لانه هذوك الناس اللي كيديروا هاد الفعل المغاربة ديالك ماشي ديالي اولا ديال المتتبعين العزاز. المتتبعين العزاز انا ما تنبغيش بحال هاد المقدمات، ولكن دابا انا ما درتش مقدمه، راه كملت واحد 6 minutes غادي نسد la vidéo، لانه ما يمكنش ليا ندخلو مع وليداتي لانه باقا عندي الخدمة. بحال هاد الناس عمركم ما غترجعوني اللور، بالعكس كتزيدوني طاقة وقوه. علاش؟ حيت عندي مقابل انت او انتي عندي بزاف الناس زوينين كيتصلوا بيا مع 2 الصباح، كيتصلوا بيا وكيشجعوني وكيقولوا لي انت كديري عمل ديال 20 personnes. واش انا كنستاهل منك غير هاد الكلمة ديال كتشوهي البلاد؟ يا الله، ما عنديش روتين يومي للاسف الشديد اللي غادي يشوه البلاد. انا دايرة هاد العمل وانا افتخر وانا فرحانة براسي، وانا شحال هادي ساليت الخدمة مع البشر، دابا عندي الخدمة مع الله والبكمات. الخدمة ديال البشر ساليت معها il y a longtemps، ما كنتش فايقه شحال هادي، ولكن دابا عاد تصالحت مع نفسي. كنت مخاصمة مع نفسي، دابا تصالحت مع نفسي. وشكرا لك سيدي وشكرا لك سيدتي. المتتبعين العزاز غتسمحوا لي، ولكن غندير لكم screen وغتفهموا علاش درت هاد من وقتي. خديت 7 دقائق، انا راه غنوكل ميمي وغنوكل هذا في ظرف ثانيه، وغنزيد بحالي نوكل قطوط اخرين اللي جيعانين وكيتسناو. سيدي وسيداتي عطيتكم اكثر من الحجم ديالكم. كنتمنى ما نكونش طولت على المتتبعين الغزالين اللي عزاز عليا وانا عزيزه عليهم، لانه الا ما كاين بعض المتتبعين نهار كنت عيانه ومشى ليا الصوت قال لي لا توحشنا صوتك، وكندير الروتين اليومي ديالي بلا صوت غير الصوره. ما تبخلوش علينا ب like وال partage مع الاهل الاحباب، جزاكم الله الف خير.